مدارس مودرن فيوتشر تتمنى لكم المزيد من النجاح والتفوق. هاي، wie geht's? Ich bin Frau Radua, Deutschlehrerin an der Sprachschule Modern Future. Jetzt sollen wir diesen Text gut lesen, gut verstehen und dann beantworten wir diesen Fragen. دلوقتي احنا معانا تكست. السؤال ده بيبقى اسمه تكست الفصل. احنا معانا تكست المفروض ان احنا بنقراه كويس جدا وبنفهمه وبنعرف المعلومات اللي فيه. بعد كده بيبقى عليه اسئله المفروض نجاوبها. طيب تعالوا نقرا مع بعض. Ich bin Lisa. Ich komme aus Deutschland. واحده بتتكلم عن نفسها بتقول انا اسمي ليزا. Ich komme aus Deutschland. هي جايه من المانيا. Meine Familie und ich wohne jetzt in Frankfurt. انا وعيلتي ساكنين دلوقتي فين؟ في فرانكفورت. فرانكفورت دي مدينه في المانيا. Ich liebe gern malen. انا بحب ارسم. Mein Vater ist Arzt im Krankenhaus. بابايا دلوقتي بيشتغل دكتور في مستشفى. Und meine Mutter arbeitet als Lehrerin. ومامتي بتشتغل مدرسه. Mein Bruder heißt Pedro. اخويا اسمه بيدرو. Er ist Schüler. هو يكون طالب. Er spielt gern Tennis. هو بيعرف يلعب او بيحب يلعب تنس. Er ist 16 Jahre alt. هو عنده 16 سنه. Am Wochenende gehen wir immer zum Club. في الwochenende, في الاجازه, الويكند, بنروح كلنا للايه؟ للكلوب. كلوب يعني نادي. طيب ده كده التكست بتاعنا. تعالوا بقى نقرا الاسئله ومن خلال التكست هعرف اجاوب على الاسئله. نوما ايس هنا الاول بيقول لي beantworten Sie die folgenden Fragen. جاوب على الاسئله دي. نوما ايس, woher kommt Lisa? ليزا جايه منين؟ طيب تعالوا هنا بقى نقرا. هي كانت بتقول ich bin Lisa. Ich komme aus Deutschland. يبقى هي لما كانت بتتكلم عن نفسها قالت ich komme. بس هنا انا اقول هي بقى او ليزا ساكنه جايه من المانيا. طب اول حاجه عشان اعملها وما اتلخبطش ان انا بعمل كروس عشان انزل الفيرب لازم يكون نومات سفاي. طيب يبقى انا هقول له ليزا. ممكن اجيبها هنا كده عشان يبان. كومت aus Deutschland. خلاص شفتوا لما عملت كروس ايه اللي حصل لي؟ ليزا جات لي نوما 1 اللي هي السوبجكت والفيرب جالي نوما 2 وبرده كان في السؤال كان جالي نوما 2 وهنا نزلته نوما 2. خلاص وهنا لاحظ حاجه ثانيه ان انا سالت بفيرب يبقى انا لازم اجاوب بنفس الفيرب ده ما ينفعش اروح اجاوب اي فيرب ثاني. اوكي طيب نوما 2. Was ist Lisas Mutter vom Beruf? مامة ليزا بتشتغل ايه؟ تعالوا نشوف هي فوق قالت ايه. قالت und meine Mutter arbeitet als Lehrerin. هي بتشتغل مدرسة. طيب فين هنا السوبجكت عندي اهو؟ اعمل كده عشان تشوفوا هنا ده هيجي لي نوما 1 ist الفيرب هيجي لي نوما 2 فهقول Lisas Mutter ist Lehrerin vom Beruf. Vom Beruf oder Verb sein und Subjekt. Vom Beruf da تركيب على بعضين. Zum Beispiel لما أقول ich bin Lehrerin vom Beruf. يعني أنا بشتغل إيه؟ مدرس. طيب Nummer 3. Ist Musik hören Lisas Hobby? هي الموسيقى hören هي بتحب تسمع موسيقى. طب تعالوا نشوف هي هنا قالت لي ايه؟ قالت لي ich liebe gern malen. يبقى هنا ايه؟ اكيد طبعا دي فالش. هي مش بتحب الموسيقى hören فهروح اقول له nein واروح عامله كده. ده هيبقى السوبجكت عندي نوما 1 وهنا الفيرب نوما 2 او ده تشولدجون اهو الفيرب هيبقى نوما 2 يبقى nein Lisas Hobby ist malen. عرفنا كده. شفتوا لما عملنا الكروس الفيرب جالي رقم كام؟ جالي نوما
مدارس مودرن فيوتشر تتمنى لكم مزيدا من النجاح والتفوق. اوكي طيب تعالوا بقى نروح لسؤال تاني بيقول لي غشتش اوده فالش صح ولا غلط. نمرة 1 ليزاس فاتر arbeitet in der Schule. هو بابا ليزا بيشتغل في المدرسة. طب ما تعالوا نشوف هي كانت بتقول ايه. كانت بتقول لي mein Vater ist Arzt im Krankenhaus. هو دكتور في المستشفى. يبقى هنا اول واحدة اكيد هتبقى فالش. نمرة 2 بيدرو ist 16 Jahre alt. بيدرو عنده 16 سنة. بيدرو ist 16 Jahre alt. هو بيدرو عنده 16 سنة. طب ما تعالوا نشوف هي كانت بتقول ايه. كانت بتقول ايه وهنا ايه عايدة على بيدرو. ايه ist 16 Jahre alt. يبقى هي هنا هتبقى ايه؟ تبقى غشتش. نمرة 3 نور ليزا جيت zum Club am Wochenende. هي ليزا لوحدها اللي كانت بتروح للكلوب am Wochenende. تعالوا نشوف كانت بتقول لي am Wochenende gehen wir immer zum Club. يبقى اظن wir هنا معناها هي وعيلتها يعني هي واخوها وباباها ومامتها يعني مش لوحدها. يبقى هنا هتبقى فالش. معانا سؤال تاني بيقول لي wählen Sie aus. تعالوا نختار. نمرة 1 die Familie wohnt in Berlin aus Frankfurt in Frankfurt. طيب هو قبل ما اقرا كمان التكست هي verb wohnen بياخد preposition in وال aus بياخد in. يبقى انا اذا هستبعد aus Frankfurt. بعد كده بقى عندي in Berlin ولا in Frankfurt. طب ما تيجوا نرجع للتكست ونشوف. كانت بتقول meine Familie und ich wohnen jetzt in Frankfurt. اوكي يبقى انا عندي هختار الاجابه الاخيره. نمرة 2 بيدرو spielt gern tennis. هنا هو عايزني اعمل كونيجيرن للفيرب. طيب هو بيدرو ده مش انا المفروض بعوض عنه بي كونومن ايه وايه بتاخد اندونج تي. يبقى هنا هتبقى بيدرو spielt gern tennis. انا كده خلصت. يا رب نكون استفدنا ونعرف نحل السؤال ده بالطريقة اللي أنا قلت عليها. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. توس مدارس مودرن فيوتشر تتمنى لكم المزيد من النجاح والتفوق.